نن موږ تاسو مخې ته د حروف تهجی په اعتبار سره د قرآن مجید د مقابلې انعقاد کړی دی. راځئ چې وګورو چې څوک یې ګټي. تاسو وایئ واو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. تاسو وایئ جیم. جزاء وفاقا. تاسو وایئ حا. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. تاسو وایئ ذال. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. تاسو وایئ شین. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. تاسو وایئ قاف. قاف والقرآن المجيد. تاسو وایئ ظا. ظا. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. تاسو وایئ غین. غلبت الروم. تاسو وایئ فا. فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان. تاسو وایئ صاد. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. وتا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. كاف. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ثا. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. با. بل الذين كفروا في تكذيب. را. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لام. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. دال. دحورا ولهم عذاب واصب. زا. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. ضاد. ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة. حمزة. أإذا كنا عظاما نخرة. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. مقابله اختتام ته ورسیده او محمد حسن وګټله. تاسو له شت کې څه خلک مو او ان شاء الله دې ته انعام ملایي.